السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيفكم يا شباب؟ شو أخباركم؟ رجعنا بالدرس الأخير من دروس النافيجيتور. طيب يا شباب، اليوم رح نتعلم أحد أهم هو أحد أهم الدروس، ورح يخليكم تنتقلوا بعد هذا الدرس لمراحل كبيرة جدا، لأنكم رح تفهموا شغلة، هي الشغلة يلي رح تخلي طريقة تفكيركم تتغير. بوعدكم بهالشي. طيب يا شباب، أنا بدي أسألكم سؤال. هلا أنا لما عم فوت على منتج مثلا من المنتجات، يعني أنا فرضا عندي بالصفحة 1000 تيشيرت مثل هاد مثلا بالابلكيشن، وانا دخلت، يعني ما انتوا اي حدا طبعا مشتري اونلاين، يعني فانتوا بتعرفوا لما بتدخلوا على ابلكيشن او موقع بتكبسوا، بتضغطوا على النوع على الصورة، فبتنتقل للصورة نفسها ومعلومات هي الصورة واسم هي الصورة، يعني اسم المنتج والشركة اللي عملته والسعر والمقاسات والالوان خاصة فيه. واذا رجعنا للخلف وفتنا على منتج اخر رح نضغط عليه، رح ياخذني على خصائص المنتج الاخر. بمعنى انا عم يقوم في عمليه هون عم تصير، يلي هي انه انا كل ما اضغط على المنتج عم تطلع لي خصائص هذا المنتج فقط وصوره لهذا المنتج او صور تاني. طيب بدي اسالكم سؤال. هلا انا مثل ما شفتوا يا شباب، لما ضفت هون الصوره ضفتها بشكل يدوي، وضفت الاسم بشكل يدوي، بس انا هنا عندي سؤال. انا هون صفحه الايمج عم بحكي، يعني بالصفحه الثانيه عم بحكي. هي الصفحه اللي فيها الالوان وفيها المقاسات. انا بعد ما ضغطت هون باي ناو، اخذني على هي الصفحه اللي فيها الاسم اللي انا ضايفه وفيها الصوره اللي انا ضفتها. طيب بدي اسالكم سؤال. هل انا اذا عندي 10000 منتج راح اقعد اضيفهم واحد واحد بهالشكل وكل واحد اعمل له زر خاص فيه؟ طبعا مستحيل، هذا الشيء مستحيل جدا وصعب جدا، مرهق وغلط، يعني يخلي التطبيق مساحه بتكون خياليه كثير. ولكن في شيء هون عم يصير، عم يختصر كل هالامور بثلاث اكواد او اربع اكواد. شو هو؟ انا يا شباب عم تجيني مثل ما قلت لكم قبل، عم تجيني الصور ومعلومات القطع من النت، من ويب سايت او من الباك اند، يعني في مبرمج قام بوضع هي الصور، ضافها هو وضاف معلوماتها وكل صوره بمعلوماتها. حلو كتير، ضافهم بكلاسات صغيره. تمام، هاي ما شغلتنا نحن الباك اند. وقام بتسميه كل كلاس باسم. طيب معناها انا الكنزي هي لونها كحله، فلنفرض انه اسمها كحله، وسماها مثلا فرو مثلا، او تريكو مثلا، وبعدها سماها مع مثلا شرط ابيض. هو سماها بهالطريقه، سماه ايفون، الايفون 14 مثلا، ذاكرته كذا، لونه الوان كذا كذا. طيب قام باضافه هذا الايفون. النوع الثاني اللابتوب كمان ضافه بهالشكل. شو بيجيني انا يا شباب؟ انا بابلكيشن مشان الذاكره، يعني التطبيق كله يكون عباره عن 20 ميجا ولا 30 ميجا ولا 100 ميجا بالكثير. شو بعمل انا هون؟ بيبعث لي رابط، الرابط هذا فيه هاي المعلومات هي فيها اسماء، هو بيعطيني اياها. هي طبعا هو بيعطيكم اياها، انتم ما تشيلوا همها، يعني انتم ما تقعدوا تقولوا منين نجيبها، هو بيعطيكم اياها، هو بيعطيكم الاسماء وبيعطيكم كامل التفاصيل بالموضوع. بعدها يا شباب بقوم باعطائكم هاي التفاصيل وانتم بتقوموا باضافتها مثل ما انا رح اضيفها. فانا رح اتعلم هلا طريقه اضافه هاي المعلومات، انه تصير الصفحه ما نستيك. يعني انا بقوم بانشاء حرفيا، انا يا شباب انا عرفان ليش عملت هذا الدرس، عرفان ليش قمت بتقسيمه ثلاث صفحات فقط. لانه يا شباب حرفيا انت بس بتقوم بانشاء تصميم ثلاث صفحات بس، انت ما بتعمل اي شيء ثاني. انت بتقوم بتصميم ثلاث صفحات، وثلاث صفحات نفسهم عم يتغيروا مع كل كبسة منتج. يعني انا اذا ضغطت على الايفون عم ياخذني على صفحة الايفون بهي الصفحة. بنفس الموضوع عم بضغط على اللابتوب، عم بنفس الصفحة هي عم يورجينا صورة اللابتوب وعم يورجينا معلوماته. بنفس الصفحة عم بضغط على الملابس عم ياخذني على صفحة الملابس وعم يفرجيني اياها. معناها ان المشروع كامل بموضوع المنتج او عرض المنتج، صفحة الشراء وصفحة الدفع وصفحة عرض المنتج، عبارة عن ثلاث صفحات فقط. هي الهوم بيج، بعد ما اضغط على الهوم بيج عم ياخذني على الصفحة يلي فيها عرض المنتج اللي هي نفسها، وبالتالي عم بصمم الصفحة الثالثة اللي فيها طرق الدفع نفسها. فمعناها انا عم مرر معلومات في تمرير فاليو، في بس فاليو، في تمرير داتا. هذا تمرير الداتا درسنا اليوم نحن كيف نمرر الداتا نفسها او الداتا المختلفة ثلاث صفحات فقط، بدون ما اصمم 1000 صفحة او 10000 صفحة على هو عدد المنتجات الموجودة عند هاي الشركة. طيب رح نجي يا شباب لعند الايمج. انا هي الصفحة هي اللي رح تستوعب المعلومات، هي اللي رح تستقبل المعلومات. الصفحة الثانية ليه؟ لانه لما رح اجي لهون، انا هون صورة الكنزات، 1000 كنزة، 1000 جوال، 1000 كذا. انا عجبتني هي التيشيرت، ضغطت عليه فراح ياخذني هون. فمين استقبل الداتا؟ مين اللي راح عطى الداتا؟ اللي عطى الداتا هذا. مين اللي استقبله؟ يلي استقبله هذا. فمعناها انا راح اجي لهون يا شباب، راح اعمل شيء اسمه، راح اجي لهون لعند هي المكان، تمام، بالصفحة الايمج، اسف بصفحة الايمج، راح اجي على هذا المكان. شوفوا يا شباب في هون كلمة كي، انا راح اجي لفوقها، راح اعمل هون متغير. المتغير اسمه نكتب اول شيء فاينل، خلاص
فاينل. طيب بعدها يا شباب راح اسمي المتغير مثلا string، تمام، من نوع string راح يكون name. يا شباب الدرس هذا متقدم، سواء فهمتوا او ما فهمتوا انا بهمني توصلكم الفكره اللي انا بدي اوصلها، بس عرفتوا تنفذوا او لا انتوا قلدوني، الموضوع بسيط، انتوا بس عدوا قلدوني. طيب راح اعمل نيم وراح اعمل علامات هي سينيكولوم. انا سميت متغير نيم يعني اسم المنتج. طيب بعدين يا شباب راح يطلع لي هون غلط، راح نعمل كويك فيكس وراح نعمل اند فاينل فايلد فروم بريمترز. يعني هو بده يضيف هون عند الكي ريكوايرد ذيس نيم، بس هي ما لكم علاقه فيها، اذا ما طلع لكم غلط ضيفوها انتم، وريكوايرد يعني ضيفوها، قلدوا الكود، قلدوا يا شباب. حلو كثير. هلا انا قمت بتسمايه النيم، تمام. شوف يا شباب تلقائيا طلع لي غلط بالصفحه الاولى، ليه؟ طلع لي غلط عند الروت، طلع لي غلط عند النافيجيشن، هي طلع لي هون غلط. ليه طلع لي غلط يا شباب؟ طبعا انا عامله بوش نيمد ما ريبليسمنت، انتبهوا هذا تكون بوش نيمد. طلع لي غلط عم يقول لي هون انه في عندك شيء ريكوايرد ما منضاف. ايوه حلو كتير، في عندك شيء ريكوايرد ما منضاف. شو هو الشيء ما منضاف؟ راح نحط الموس عليه راح يطلع لي بريمتر نيم. اصبح انا هاد المتغير بدهم ياني اضع هون، فانا شو راح اعمل؟ راح اعمل حرف الان راح يطلع لي لحاله، راح اعمل نيم. حلو. شو موجود هون يا شباب؟ هون راح اقول لكم شو موجود. راح اعمل علامات تنصيص انه هو سترينج، فلازم يكون بداخله تكست. راح اسمي هون مثلا كلمه فلتر، فلتر بيج، اي شيء بدي بس يكون كلمه مميزه، فلتر بيج 2 او فلتر بيج. حلو. طيب معناها يا شباب انا هون صار عندي انا انشات هون القيمه. طبعا يا شباب هي ما بتيجي هيك، هي بتيجي هون رابط، نضع هون رابط بطريقه معينه، والرابط هون نضع بس احنا الرابط بالدلاله اللي راح يعطيني اياها الباك اند. فانتوا ركزوا معي بس انا بدي افهمكم الفكره. الفلتر يا شباب هي فلتر بيج، هي المعلومه. فانا شو بعمل هون يا شباب؟ انا قمت بتمريره لهون، ليه؟ لانه هون استقبله. ايوه حلو كتير، هو هون اجا واستقبل هي المعلومه، تمام. يعني انا هلا قلت له هون في معلومه وانا عم بنتقل خدها معك، وانا عم بنتقل بالروت خذ لي هي المعلومه معك، وانت ماشي خدها معك. انا المعلومه هي فلتر بيج. حلو كتير. طيب انا هلا اعطيته اياها بالروت، طبعا هي لو عامل ماتيريال، انا لو عامله ماتيريال بهالطريقه رح تكون موضوعها هون. حلو. بس انا طالما عامل روت فانا بضع بداخل الروت. هو هون لازم يكون هون في متغير كمان، ولكن الفكره توصل اللي هي البس داتا. يعني انا هون قلت له انت رايح لهنيك دائما بس انحط ضغط على هذا الزر، بس انحط ضغط هذا الزر خذ لي هي المعلومات معك. طيب انا هون يا شباب استقبلتها، انا هون الحاضنه استقبلت هي المعلومات، هلا لازم اجي اضعها. يعني وين بدي اعرض هي المعلومات؟ رح اجي عند ايمج هون وراح اعمل اضع نيم. طبعا رح يطلع لي غلط، وغلط كثير حلو لانه في كونست. طالما في متغير ما لازم تحط كونست لانه الكونست قيمه ثابته. فانا جيت لهون يا شباب بدل ايمج عملت نيم. طبعا رح بس في معلومه قبل رح اجي اعمل باينه انه ما حفظتها، هي يا شباب انا هون عم بلعب هلا، انا هون رح اغير الاسم. فشو عملت هون؟ عملت كلمه نيم، فانا وضعت نيم. حلو كثير. رح شيل الكونست مشان لانه في متغير. هلا يا شباب رح نعمل هوت ريستارت سويا، تمام. طيب يا شباب ركزوا معي كثير منيح. انا يا شباب عملت رح اعمل باي ناو. المعلومات هون شو؟ هون ما في معلومات، هون في نيم بس، هون ما في، انا ما حاطط شيء، انا حاطط المتغير فقط، ولكن المعلومه هون هي المعلومه القيمه اللي انا بدي اقول له اياها. فانا رح اقول له هون لما رح اضغط على هذا الزر خذ لي معك الكلمه فلتر بيج، فاخذها معه. شوف يا شباب شو عرض لي هون؟ عرض لي الفلتر بيج، هذا هو اللي انا بدي اياه. انا هذا يلي بدي اياه. معناها انا لما بدي بس لما بدي اعمل كود يكون 3 صفحات فقط بالاف المنتجات بعمل هي الطريقه. بيجيني طبعا هون الرابط، والرابط بيعطيني اياه كاسم متغير، اسم المتغير بداخله كل القيم يلي بدي قوم بتمريرها. يا شباب كمان رح نعمل تجربه ثانيه اللي هي رح نعمل فاينل سترينج، رح نعمل فيها نكتب ايمج. طيب وبعدها يا شباب طبعا رح نيجي لهون رح نعمل require this image عند الكي. طيب حلو كتير. شايفين يا شباب هون عند الصورة هي انا هلا بس هون، تمام. انا هلا هون بالصفحة الثانية عم بشتغل، راح احذف هي وراح اعمل بدالها كلمة image، تمام. حلو كتير، ما في اي اخطاء. طيب يا شباب رح اجي هون طبعا رح لاقي اول خطأ هو بده image، بده اياه مشان ياخذه معه يعمل له بس. طيب رح ناخذ الصورة نفسها يعني كان، طبعا الروت رح نوقف يعني ما رح اشتغل بالروت لانه ما مشي حال هلا نشتغل بالروت لانه ما في ليست فيو بيلدر او الى اخره، فلذلك رح نقوم فيه بشكل يدوي. رح نجي لهون يا شباب رح نشيل الزر اول شيء، ما عاد بدي الزر انا، وراح اجي لعند الصورة. انا بدي الصورة هلا، بدي اجي لعند الصورة واعملها اكررها مرة ثانية. طيب رح نعمل هاي الصورة رقم اسمها 2 انا حملتها مسبقا، وهي الصورة رقم 7. طيب كمان رح نجي يا شباب عند الكولم، رح نعمله
سنجل تشايلد سكرول فيو. حلو كتير، مشان بس ينقام بسكرول. وراح نجي يا شباب لعند الصورة هي، راح نحولها لانكويل. راح نحولها لانكويل، وهي كمان راح نحولها لانكويل بهالشكل. راح نحولها لانكويل بهذا الشكل. طيب يا شباب كمان راح نعمل هون اون تاب، وراح نعمل هي، راح ناخذ الاون تاب وراح نعمل بالاسفل منها كمان اون تاب. طيب انا حولت الصورتين لزرين، راح نكتب هلا بداخل الزرين الفانكشن. راح اجي يا شباب لهون، راح ناخذ النافيجيتور هي، راح ناخذها بدون روت. ها شوفوا يا شباب ما عم بتعامل مع روت، لاحظوا معي ما عم بتعامل مع الروت، عم باخذها بشكل عادي. طيب بده مني نيم. طيب يا شباب راح نجي لعند النيم، راح نقول له مثلا انه راح نقول له بدنا القطعه رقم 1، فراح نقول له مثلا ايمج 1. تمام. وراح نجي كمان يا شباب راح نقول له عند الايمج، طبعا انا ضفت الايمج هنيك، راح نضع اليو ار ال تبع القطعه الثاني، فراح ناخذ هي وراح نضعها هون. تمام. بهذا الشكل نحن ضفنا الصورة عند الزر. رح ناخذ يا شباب النيم هي مثل ما هي، رح ننسخها ونضعها بالزر الثاني. يعني صارت الصورتين عندي اياهم كازرار. تمام، الصورتين عندي اياهم كازرار. حلو. رح نقول له هون يا شباب عند الاون تاب النيم 2، وراح نقول له هي انا ضفتها برقم 2. طيب شو الغلط؟ تمام ما في، انا اسف يا شباب كثير. رح نعمل هيك، رح ناخذ نافيجيتور مثل ما هي، رح ناخذ نافيجيتور مثل ما هي وننسخها ونضعها هون. حلو كثير. هلا رح نغير، نخلي هي ايمج 2 وهي رقم 2. معناها رح نعمل رح نعمل هات ريستارت ونشوف. معناها انا قلت له بدي حولت الصورة كزر، انا حولت الصورة كزر، قلت له هون الصورة الأولى تمام اللي هي رقم 7 بتاخذ لي معها، لما بضغط عليها بتمرر لي معها ايمج 1 وبتمرر لي معها الصورة هي. والصورة الثانية اللي هي لما بضغط عليها بتاخذ لي معها الايمج الثاني و اسم 2 والايمج الثاني. شفتوا يا شباب كيف تنضاف المتغيرات؟ تنضاف بهالشكل. طبعا ما راح نقعد نضيف كل صوره كمان بالانكويل، راح نعمل شيء اسمه ليست فيو بيلدر. الليست فيو بيلدر انا بضيفها مره واحده وبنشئها كمتغير. طب خلينا نجرب بسرعه يا شباب. انا ضغطت على الصوره الاولى، شوفوا يا شباب انا بشتغل هون، كل العرض هون. شوفوا يا شباب كيف عرض لي الايمج 1 وعرض لي هي الصوره. حلو كتير. طب اذا رجعت تمام يا شباب، ولما رح اجي على الزر الثاني، يعني انا هذا الزر الاول اخذني خلاص تمام على الصفحه الاولى، واخذ لي معه الايمج 1 واخذ لي معه الصوره. لما رح اجي على الايمج 2 يا شباب كمان رح اضغط عليها، رح ياخذني على الايمج 2 وعلى الصوره اللي انا اخترتها. ايوه حلو كتير. طبعا في درس قادم، ولكن بعد ما تدخل السلسله راح اشرح لكم فيه اكثر مع الليست فيو بيلدر مشان تكرار. يعني انا بكتب الكود مره واحده وبضع فيه كمتغيرات فقط، هو بيقرا انا شو بدي بيفهم علي. هاي يا شباب انا كل شغلي كان هون بهي الايمج. يعني انا هون بالايمج هي عملت صفحتين بصفحه واحده، كاني خليت العناصر بداخلها اني عباره عن متغيرات، وعملت بس داتا بالصوره اللي انا بضغط عليها بمرر لي مع اسمها وبمرر لي مع لونها وصورتها والى اخره. هاي هي البس داتا يا شباب بكل اختصار، يا رب تكونوا فهمتوها بالكامل. هون عملت المتغيرات هون وهو عم يقوم في باستدعائها هون. بعتذر على الاطاله، بتشكركم كثير والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.